السلام عليكم. يا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. وفين كديرين؟ ça va بخير، أمور هاني، فرحانين، ضاحكين، ناشطين هادوك، الحمد لله. هادشي اللي بغيت. المهم الفيديو ديال اليوم مختلف على الفيديوهات الاخرين ديال الماكله، حيت هاد الفيديو ماشي ديال الماكله. هاد الفيديو جبت لكم واحد اللعيبة وصلتني من برا علي اكسبريس، شي شهر ونص وانا كنتسنى فيها باش توصلني، ويلا وصلتني الحمد لله. وبغيت نشوفوها مجموعين، حيت من هنا لقدام غادي نولي ندير فيديوهات على هاد اللعيبات هادو. بديت بهاد اللعيبة هادي علاش؟ نقول لكم القصة ديال علاش. كيف ما كتعرفوني انا دابا عندي 26 عام وعايش وحيد، ما يعني ملي كنقول زوفري يعني ما مجوش. قررت انني نقلب على شي لعيبة، فهمتي، مليت بلاي، مليت داك التخربيق، فهمتي، الصحاب داكشي طلع في الراس. بغيت شي حاجة واحدة اخرى اللي نلاهي بها الوقت، ومشيت كنقلب بطبيعة الحال في الانترنت على شي لعيبة اللي كتلاهي الوقت. المهم بديت كنقلب قلبت انا نلقى واحد اللعبة. بطبيعة الحال انا عمري ما شريت بحال هاد اللعبة في صغري، وانا نقول لعبوها في كبرنا، فهمتي، لما لعبناها في صغرنا نلعبوا في كبرنا، فهمتي. اصلا بنادم كيتزوج باش يلعب. المهم انا غادي نتزوج باش نلعب الا تزوج دابا، فهمتي. ما لعبناش في صغرنا مزيان في هاد اللعاب، حيت حنا كنا كنلعبوا غير كورارا تروا فا ديك اللعاب. دابا قلنا نلعبوا شي حاجة cute. المهم قبل ما نبداو هاد الفيديو هذا بطبيعة الحال ديك ال like ديك abonner، المهم حركوا نتوما وغادي شوف بعدا كي وصلاتنا الفيديو محلولة من هنا، كنحس بالكرتونه مفرقعه مشيت حتى اصلا. انا قبل ما توصلني هاد ال colis هادي كندخل l'application باش نشوف امتى غادي توصلني، لقيتهم دايرين لي بلا تليفريج وصلاتني وهي ما وصلاتنيش. وانا نعيط لهم، الو السلام عليكم. وعليكم السلام. الاخوان واحد ال colis كنتسنى فيها، قالوا لي عطيني ال série ديالها ولا ما عرفت ال ID ولا الرقم ديالها، عطيته لهم. قالوا لي راه وصلاتك. قلت له كيفاش وصلتني؟ لما وصلات؟ قال لك انت زعما لا ما وصلتنيش. ما عرفت شكون هاد الحمار اللي دار بلا تليفريج وهي ما تليفريتش. غادي نحلوها معاكم. والله ما لاعب صغري انا، وحق الله. شوف الكرتونه livraison عندنا في المغرب والتعدو، والله حتى التعدو وحق الله. عرفتي مصيفطينها من الشينوا، راكبه في ال bateau، خارجه من الديوانه ديال الشينوا، جاية في البحر، وصلت حتى المغرب وتعطلات بسبب هاد ال livraison اللي عندنا حنايا. بعدا في الديوانه بقات شي 13 يوم هي في الديوانه. علاش؟ هادي بعدا غير échantillon باش نعرف شحال غادي يستغرق ليا ديال الوقت باش نولي نجيب لكم هاد اللعيبات، فهمتي. يعني غادي يكون مرة في الشهر، فهمتي، ولا مرة في شهرين على حسب الديوانه. المهم كيف ما كتشوفوا العلبة ديالنا، هاد اللعيبة هادي اللي جبت، شو ما عرفتش سميتها، جرافه ولا ما عرفتش شي حاجة بحال هكا، فهمتي. وتحت راه دايرين بلا راه كتخدم بال télécommande وفيها الحجر، ودوك الحجر كيتشارجاو، يا كيتشارجاو. والله ما لاعب صغير انا. الكتاب كيفاش نخدمها. وي عاطين ليا معاه طورنوفيس وكابل ديال ال charge نشارجيها. بنادم اللي كيخدم بدمه حيد عليا هادي. والله ما فرحان، والله حتى فرحان، ما عرفتش علاش فرحان. المهم فرحان وصافي. ها هي ال télécommande ديالها، نشوف دابا غادي نحلوها. هادشي منين كيتحلو؟ كاين واحد العامل هنايا راه تشوفوه، ها هو خدام على راسو مسكين، فهمتي. اوه هادشي كيتحل. اي اي كدير لهاد اللعيبة زعما كتحلها، وكدير لهاد اللعيبة بحال هكا زعما باش فهمتي الدخان فهمتي. والعجب هذا هادي كتطلع تهبط هي كتخيوطه، خيوطه. تخيل معايا ما تكونش خدامه. حلو هادي غنحلها لكم دابا ونمشيو نجربوها في التراب ولا في الرملة، حيت انا بانت لي هاد اللعيبة هادي. دابا شوف هاد اللعيبة اللي كتشوفوها هنا، يعني هادي هي اللي غادي تجر هادي باش تهز هادي، فهمتوا. هادشي غريب هادشي télécommande الهيد ديالها زوين، ولكن بان لي ما فيهاش الحجر. هو عطينا ليا بالحجر باش بغيت نخدمها. مثلا شناهو جيبوا لينا الحجر، مصيفطين طورنوفيس وما مصيفطينش الحجر، واش نتوما ça va pas؟ المهم انا دابا كنقرا التعليمات، قال لك اسيدي كاين شي كابل تحت هاد اللعيبة هادي. هي OK كاين واحد اللعيبة هنا. ها هي البطارية، يعني هادشي ماشي خدعه. انا كان كيسحاب لي زعما هذا بحال الديكور اللي كيقولبوا به الناس. ها هي البطارية، شو هنا خرج جوج حجرات، وهنا هادي اللي كتشارجا بهذا، كيخشيو هادي هنا، ها وكيشارجيو هاد البطارية. غنشارجيها اليوم ولا حتى الغدا، الا شارجات الزق مفرقعه عليا انا نخليها. عرفتي الا كان كيتحرك هادشي راه غادي نكون فرحان، اسعد انسان في هاد الكره الارضية، فهمتي. هادشي راه ما كنتش كنشريه انا، هادشي الوالد حدو كان كيشري هذيك دوك القناع والكابوس فيه هذيك اللعبة اللي كتلصق في باق، كتلصق في الحجر. انا نخليكم شي نجيب الحجر ونرجع لكم. هادي حيدتها من ال charge، شارجيتها غير شوية. عرفتي الحجر بزز باش لقيتو، والله الا بزز باش لقيتو. بنادم كيسد الحانوت مع 3 ديال الصباح اصاحبي. تا ولا احتاجينا شي حاجة قدرونا شوية، ولا كان فيا الجوع بغيت ندير الزبدة في الخبز وما لقيت الزبدة وبغيت نجيبها، منين نجيب؟ خدموا معانا ولا صافي شبعتو خبز. العواج نقادو. ايوا سيادي شنو نديرو دابا؟ واحد جوج بيسات كانوا هنايا، يلا تفكرتهم نحل هذا. تخيل معايا جايب هاد الحجر وكنقول يمكن ماشي قد. اولي يلا شفت واحد اللعيبة، ها هو بدات كتضوي. ويلا شفت واحد اللعيبة في اخباركم، يلا جريت معاها. شو ما جريتش مع لونطيلات ولا، المهم داكشي ديال الرادار ولا ناري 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 ناري. فرحان والله حتى فرحان. دابا نبرونشي هاد الخيط هذا، نمشي نداجي التراب شي كيفاش كيتحيد. عرفتي الا مشيت تشرق لي هذا صافي اللعبة مشات، صافي تحل صاحبي تماك باسل. تخلعت والله حتى تخلعت. ملي غادي ندير اللعيبة غادي نمشي هاي شتا كتبرونشي هادي مع هادي واراك لي اللعب. خدامه ماشي خدعه، خدامه. هذا فرحان. عرفتي اللي جاب لي هاد اللعبة هادي منين شافني انا عرفني، قال لي واش هذا شي review، كيصحابني جايب ما عرفت شي ايفون 15 ولا، قلت لي راه واحد ال review تتشوفوا ديال اش ديال اللعبة، review ديال الدراري الصغار. بسم الله هادشي كيفاش كيشعل. صبر طلعت لي واحد البوطونه كبيرة، on ولا off؟ اي اصلا هي شاعله. هنا نديرو on. والله حتى فرحان. طفيت الضوء. والله حتى خدامه. واو واو. غنشعل لكم الضوء. شو شو شو. اي الا بغيت نتلوط على التيتيز. اش داير اش هادي؟ ردي مريض دابا فهمتوا؟ كيفاش كدير؟ هادي كتبقى تزيد اوتوماتيك. What what. هاد الفيديو غادي يخرج ماشي طويل، اليوم نبدا نلعب. والله حتى لعبه ناضيه. طلع طلع لي طلع. دابا هادي ما كتمشيش مزيان حيت الدجاج فهمتوا. 2 hours later. المهم ماشي خدعه، لعبه زوينة غادي نمشيو نجربوها في الرمل اللي كانت كتحرك فهمتوا، نجربوها في الظروف الصعبة واش لعبه نيت ولا غير. ولكن راه شوف راه تبارك الله ملي خدموا بحال هادي وبهاد الصغر راه صغيرة. شوف يدي، انا راه اصغر ايد ديال الراجل هي اللي عندي انا، يدي صغيرة وشو راه صغيرة صغيرة بزاف. سبحان الله فهمتي هادشي شنو والو سبحان الله. والله حتى شوف منين دومونديتها كان كيصحاب لي بلا راه فهمتي عرفتي تقولي باغي يصيفطوا لك شي لعيبة ديكور شي حاجة بحال هكا، ولكن راه خدام راه. المهم حتى الغدا نفيقوا الصباح ونمشيو نتحركوا نشوف البحر ولا شي بلاصة فيها التراب ونجربوها في الصعاب واش خدام ولا ما خداماش. بحال اللي تقول غادي نضرب بها تماره انا، هي راهي لعبه. وفين السي محمد؟ يلا تقدم معايا واحد الغارة دغيا واحد السويعه. ودغيا جيت للبحر، جيت للبحر. كتغدى؟ دابا نهبط عندك. وصافي حبس الماكلة وهو وانت دغيا صاحبي، راه يديك الماكلة دغيا. تا نص ساعة. وانت ما تعطلش دغيا نمشيو نجي، انا دغيا ناكل. صافي سير سير حي. هذا كل ما نعيط عليه كيقول لي كناكل. ما عرفتش انا كيتغدى مع 8 الصباح مع 2 العشية. اش التعطيل هذا يا صاحبي؟ والله حطيت ايدي على الماكلة ديال شي تصاور. نمشي نجرب واحد اللعيبة في البحر. شنو؟ درتي لي فيديو؟ واحد اللعيبة خطيرة تعجبك. نعم. واش لابس؟ مزيانه بالصندال. عرفت شنو هي اللعيبة؟ هذا هي اللي كيحرروا بها الملك العام. الملك العام. عرفتي؟ حيت كون شفتيها كاع ما تحرك معايا. وتصبتي الحبس. بغيت نجربها في الرملة. قالت ميت. بالسيف ما حيدوا الطيارة عليك. والله تا جيبها في الرملة ديال النحلة. والله تا الزاجة. والله تا انا، والله تا انا هادي، يلا. وي. والله كنتي اللي كتجمع لا. والله تشوف. انا عارف اش دير بها، خوك فاش كيقول ناعس حط عليه. والله تعجبات. انا نمشي من بعد اشوف مناش غادي تشد. شي خدامه. نادي ولا ما نادي؟ ها؟ يعني تحرير من العالم. ها؟ وتحرر شي راسه. قدام على راسه. والله يتحلو في اللعب ديالك. شو الناس كيصيدوا، الناس كيعوموا. هاد الشخص قال لي بعقلي. واحد ناس مرتاح. شوف هذا. والله كتجرب الرق. كتجرب. يبغاو شي بناي، شي طاشرون. تضرب هذيك الطريق عندك. راه هي عشيرتها، عشيرتها والله تاخذتها. يلا فينك فينك فينك. والله كتبان قروه ديال بصح.